السلام عليكم البنات، كي صبحتوا؟ لاباس؟ كي داير مع الصحه؟ نتمنى لكم ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم كنت قلت لكم غنوريكم الطريقة ديال الحامض مرقد، وراه تينجح 100% وما كيديرش الصوفه وكيصدق من العام للعام. راه وريتو لكم، كنت درت الماكله، كنت درت به شي بزاف د الحوايج وريتو لكم. ودابا بغيت لكم نقول لكم ديروه، وراه ان شاء الله غتجربوه وغيعجبكم بزاف وغيصدق لكم. هنا الحامض تنضربوه، تنقسموه على 4 طروفه تنقسموه. هانتوما شفتوا، خديت تقريبا شي كيلونس ديال الحامض، وها هو تنقطعو، كنديرو القراعي، اي قراعي عندكم ديال الزجاج او البلاستيك. انا هاد القراعي عندي تاع الزيتون هو اللي درت فيهم، وصراحة كيصدق ليا فيهم. ونتبعوا معنا الطريقة ان شاء الله تنور تنساليو ان شاء الله. نقطعو على 4، نتوما شفتوا على 4. وغيصدق لكم. انا صراحة كنت كنديرو هادي شحال، كنضرب فيه تماره، كنغسلو وكنقادو ونقطعو ونصاوب فيه كاع الحوايج كاملين، وكان صراحة كيغمل ليا كينوض فيه الصوف، ما عرفتش علاش. ولاني دابا جربته تقريبا شي عام دابا وانا كنديرو، الحمد لله كيصدق ليا زوين. وكنت قلت لكم ان شاء الله انا غنجربو معاكم، نديرو قدامكم وغتشوفوا. انا هذه هي الطريقة انا غنمشي عليها وغتشوفوها. انا كندير معاه حتى ريوس ديال الثومه، الا بغيتي ديرو حتى الثومه كنديروها، ولا ما بغيتوش ما كنديرهاش. المهم خديت هذه الفلفله حارة، هانتوما شفتوها، هذه كنشريها من ال shop، هانتوما فلفله حارة وصافي. كنرمي شي 3 ولا 4 هكا، شي حاجة قليله صافي. هادشي اللي كندير. هانتوما انا وريتكم كيفاش كندير ديك الفلفله حارة. بغيتي تزيدو حتى الثومه ما تخافوش. هانتوما الملحة كندير، هانتوما الملحة كثيرة، كندير تقريبا شي 6 المعالق ولا 8 ديال الملحة صافي. دابا ها الملحة درتها، غنديروا الماء عادي وصافي، الروبيني ماشي مشكل. انا تندير حتى خيزو تنقطعو رقيق حتى هو كنديرو كيجي غزال. دابا انا خيزو ما عنديش، انا درت غير الحامض قدامكم والفلفله. انا غنوريكم غنديرو الزيت البلدي، الزيت البلدي ضروري ديروا زيت البلدي ماشي الرومي صافي. ها هما شفتوا الطريقة كي دايرة. انا غنسدو هانتوما زيروه مزيان، شفتوا غيتزير مزيان وغيتمخد على هاد الطريقة. ها شفتوا هاد الطريقة هادي هكا، ونساو واحد شهر هكاك، شهر ولا 2 سيمانات، المهم غتقلبوها تلقاو طاب. المهم السيمانة كاع ماشي شهر، سمحوا لي، السيمانة تيكون طايب، السيمانة غتلقاوه طاب. الا ما لقيتوش طاب في هذيك السيمانة دوزو عليه 10 ايام هكاك، عاودوا حلوا عليه وما تخافوش، راه ما يقيسو حتى حاجة، ما تقيسوش يديكم. تعرفوا داك البزار اللي غير مهرس، راه كيتباع في les shops، البزار غير مهرس شوية، عندكم الحق حتى هو تديروا. خيزو كتشديه كتنقيه وتتقطعيه morceaux رقاق لاليمات، وتقطعوه وديروه حتى هو مع الحامض نفس الطريقة، غير يصدق لكم غزال. هي حاجة ما تهزوش بيديكم، هو ما تحاولوا ما تهزوش بيديكم، ملي تبغيو تهزو هزو بشي فرشيطه ولا بشي حاجة. وفي رمضان كيتحتاج بزاف، يعني كديريه مع البريوات بالكفته، كديريه معمر بالبطاطا والطون، كديريه مثال بخضره الا بغيتي تخضري بالدجاج بالحامض، بزاف د الحوايج كيدار بهم، يعني عندكم ما ديروا. انا كندير مع هاد الحار ضروري كندير معاه شوية الحار هكا والزيت البلدي، وكتسديه ديري الملحة وصافي. ها نتوما شفتوا الطريقة. وان شاء الله غتشوفوا كي غيطيب لكم غزال وغتجربوه وغيعجبكم بزاف. وانا الحاجة راه جربتها، راه عاد وريتها لكم. هانتوما الزيت البلدي صافي كتغطي داك الماء تيتغطى، ما تبقاش الجهة تاع الماء نهائيا ما تتبانش. هانتوما شفتوا كاين غير الزيت البلدي تبارك الله. غنعطيكم سيمانه وقلبوه، تنتمنى تجربوه اليوم وغيعجبكم بزاف. هانتوما البنات باش نوريكم الطريقه، هانا دايراه، هانتو ها هو هذا طايب. انا غنجبد وحده قدامكم وغتشوفوا. كنديروا في هاد القراعي تاع الزيتون تيصدقوا ليا، اولا عندكم تاع الزجاج ديروا هادو. دابا هادو راهم شفتوهم هما خضر، وهذا راه طايب. شوفوا البنات كي داير طايب غزال تيحمق، ما شهيتكم عرفتي ما شحال نقول لك. هانتو شتي شحال غزال، هانتو طايب، شتي طايب ديال الخضرة ديال كلشي. ونتمنى ان شاء الله تجربوه وراه غيعجبكم باذن الله. يلا ان شاء الله الفيديو اخر، وتهلاو في راسكم حبيباتي، مع السلامه.